ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشرحوا لي ديفيرون تيب دو ديماراج ديال لي موتور اسينكرون. نبداو بالتيب الاول هو ديماراج ديريكت ان سونس دو مارش. ان سونس غادي نشوفوا شيما دو بويسونس، شيما دو كوموند وشيما دو سينياليزاسيون. بالنسبه للشيما دو بويسونس غناخذوا الريزو L1 L2 L3 داكور. ناخذوا سيكسيونور كونتاكتور KM1 وهنايا غناخذوا غولي تيرميك F1 وهنايا بطبيعة الحال موتور M1. هنا U1 V1 W1. كيف ما كتلاحظوا اننا في ديماراج ديريكت كنبرونشيو ديريكتومون الريزو في الموتور. بالنسبه للشيما دو كوموند هنايا غناخدو كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال غولي تيرميك. من بعد غناخدو هنايا بوطون بوسوار نورمالمون fermé, bouton d'arrêt, S0 par exemple. Hnaïa, S1, bouton poussoir normalement ouvert, bouton de marche. Hnaïa, la bobine ديال KM1. وهنايا بطبيعة الحال KM1. نشرحو هاد الشيما دو كوموند. ملي غادي نابوي على بوطون بوسوار نورمالمون اوفير S1 هاد بطبيعة الحال ملي غادي يكون هاد السيكسيونور هنا ستو كيف ما كتلاحظوا غادي دوز لينا لاليمونطاسيون ديريكتومون لا بوبين ديال KM1. دونك هاد لو كونتاكت غادي يتسد ديريكتومون لو كونتاكتور KM1 غادي يتسد. اذا الريزو ديالنا غادي يوصل لو موتور باش لو موتور يديماري لو سونس ديالو. ملي نبغي ندير لاري وهذا غادي يبقى مسدود داكور وهادي راه بوطون بوسوار. دونك اون فوا ندير لاري اون فوا ندير المارش غادي ترجع. ملي نبغي ندير لاري غادي نابوي على S0 وبطبيعة الحال ملي نابوي على S0 هاد لو كونتاكت ما غاديش يبقى مسدود. دونك لو موتور غادي يتاريطا وهاد لو كونتاكت غادي يتحل وهاد لو كونتاكت بطبيعة الحال غادي يتحل. غادي نشوفو شيما دو سينياليزاسيون. بالنسبة للشيما دو سينياليزاسيون غناخدو 3 فوايون. V1 هذا بالنسبة لاليمونطاسيون باش نعرفو انه لاليمونطاسيون ديجا عندي في السيكل ديالي. اون فوا تكون هاد لو كونتاكت مع هاد المسدود دونك غادي تكون V1 غادي يكون ماليمي. دونك لاليمونطاسيون ديجا عندنا في السيكل. غادي ناخدو كونتاكت نورمالمون اوفير ديال F1 ديال غولي تيرميك. هذا ملي يكون عندي ان سورشارج على لو موتور اوتوماتيكمون هاد لو كونتاكت غادي يتحل، هاد لو كونتاكت غادي يتحل وهاد لو كونتاكت غيتسد. دونك العكس ديال هذا، هذا غيتحل وهذا غيتسد والفويون فيتو غادي يكون غادي يشعل. دونك باش نعرف انني عندي ان بروبليم في الديماراج ديالي. بقى لينا ان كونتاكت ديال KM1 اوفير ناخدو هنايا V3. هاد لو فويون تيقول لنا بلي انه لو موتور اي اون مارش. ملي غيديماري هاد لو موتور هاد لو كونتاكت غيتسد، هاد لو كونتاكت غيتسد وهاد لو كونتاكت غادي يتسد باش نعرف ان لو موتور راه يعني مديماري. هذا هو التلخيص ديال ديماراج ديريكت ان سونس دو مارش. نتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.